أنا الذي نظر الأعمى إلى رابي وأسمعت بيتاتي من به الصمم. أفريقيا عرفت لعبة الكورة من خلال مصر، أول دولة فيها تمارس أشهر رياضة في العصر. لما تقول لأرى تاريخك يبقى أنت محتاج تفوق، عقلية فوز مباراة عمرها ما ترفعك لفوق. أول دولة عربية في كأس العالم في البداية، مش مصدق فوت عليا هبقى أديك السينهاية. قبل ما تعرفوا الكورة كنا بنصفي مع أوروبا، لأن مفيش كورة في أفريقيا آخركم تلعبوا الهوبا. بطولة فرنسا سنة 38 ما لعبناش التصفيات لاختلاف المواعيد. بطولة البرازيل 1950 ما رحناش نلعب من أصله عشان الطريق كان بعيد. بطولة السويد سنة 58 اعتذرنا لما اشترطوا اننا نواجه اسرائيل. كاس العالم جوه شيلي سنة 62 مصر والسودان واللي اعتذر بدون بديل. كاس العالم في انجلترا في سنة 66 انسحبنا بالتضامن مع الدول الافريقية. الاحتلال الانجليزي السياسة الاستعمارية كونت ضدها جبهة افريقية عدائية. كاس العالم في المكسيك سنة 70 كنا فين؟ اعتذرنا لحربنا مع اسرائيل ما احناش فاضيين. يعني من الاخر كان في ايدينا رقم صعب تحققوه. كاس العالم عمره ما كان مقياس غير اللي بياخدوه. يا فرحتي لو 1000 مشاركة وانت اخرك مجموعة، اخرك تلات ماتشات حصاله وتلم الكاشات. الكره الارهابيه بعترف انتوا الرياده، ما انتوا صعبانين عليا عشان نفسكوا تبقوا الساده. اتفضحتوا في انجولا خدتوا لكم تلات هزائم، واحده منهم رباعيه من عملاق افريقيا الدائم. لما تخسروا بتقولوا بنحضر للمونديال، حاربوا الصحراء ما بيلعبوش في الادغال. منتخب السجلين اداكوا درس في الرياضه، كشفكوا قدام العالم كله عارف مين الساده. تعرفوا الرجوله منين طول ما انتوا لابسين حلقان. اتعلموا الاحترام من متعب وجد وزيدان. فينك فينك يا مدرك الاب الروحي الاخلاق الرياضيه، انت الاصل انت قائد الاداء. الناس في كل العالم تفتخر بالبطولات، وانتوا لما تجيبوا جول في مصر تبداوا الاحتفالات. لما تخسر من ملاوي اه عادي مفيش مشاكل، لما تتفرن من مصر واسيادك هتعمل راجل. صعبانين عليا هتعملوا ايه في المونديال؟ المصارعه الرومانيه والحكم والجدال. رباعيه اسطوريه علمتكم الادب، الادب الرياضي من اساتذه الكتب. الف رحمه ونور على المليون شهيد، ايه كان هيقول الجد لما يشوف الحفيد؟ لو مش عارفين تكونوا زيك جدكوا هاجب لكوا جدو، هو اللاعب الجامد اللي يخليكوا تتسدوا. واحد واحد اتنين تلاته اربعه مش كفايه دول؟ ساعدتوا على فريقنا ومرضوش يحطوا جول. مصر خدت بطوله لعدم وجود الجزائر، نكته جديده ما تعرفوش انكوا فيها مجرد زائر. المشاركه الشرفيه في كاس افريقيا وكاس العالم، احتفلت في كل حته بالانجاز الحالم. يا ابني عيب عليك تتكلم، علم علمينك، اوعى تفكر انه ضعف ده احنا بمزاجنا سايبينك. قلتوا علينا من اسرائيل وبلاد الرقاصات واللي بيته من ازاز ما يرميش الافيهات. مش هخش في الفن والسياسه والتاريخ، الجزائري لما يتشفر يخش في اي فسيخ. هكلمه في الكوره يرد ويقول لي الجدار، هكلمه في الجدار يرجع ويقول لي التتار. الكراهيه الابديه ده مرض ملوش علاج، لو اتكلمنا للابد ما احناش هنفض الاشتباك. كاره كاره مش مهم اصلا مش فارق معايا، اللي يحبنا اهلا بيه واللي كارهنا ينتحر. منتخب مصر هو الكوره المزيكا البدايه، اللي شجعنا نرحب بيه ونوعده انه يتسحر. لازم تعترف تقر، المصريين هم الملوك، الانجازات مش بالكلام وكم مقاله في الشروق. تعال اتفرج على الكوره والمزيكا والاداء، اتعلم تكسب بالموهبه بلاش اسلوب الغباء. مونديال الكبار هم مين الكبار؟ توجو انجولا وبولندا هم دول الكبار. التاريخ بيفتكر بس اللي رفع كاس العالم، انتوا اخركم ثلاث خساير وتقولوا ده الحكم ظالم. محارب الصحراء اللي اتفرموا ثلاث ماتشات، واحد جاله ضرب الشمس والتاني تسلخات. مش قد رقمك سمي نفسك الاسم اللي ناسبك، ما تقللش من عملاق اللي في اخر بطوله كسبك. مفهوم الرياضه عندكم مرتبط بالحروب، شعب تافه السياسه والرياضه في نفس التوب. مصر اكبر من انها تتحط في موقف دفاع زي مالينا ودبين اسمها، احنا برضه لينا دراع. البلطجه ما تجيبش معانا، ولا نسيت ابراهيم حسن اللي جراكوا قدامه في الملعب؟ فاكر ولا نسيت؟ رحنا كاس العالم على قفاكم براس حسام حسن. بص كويس على الهد وركز اوعى تكون بصيت. هتخش لي في الراب هديك درس مجانا اعلمك، من غير مقابل اضيع دقيقتين من وقتي واكلمك. مبطئ لكم التمبو عشان تفهموا كلامي كلمه كلمه، لو فهمتوا سلمولي على فارس ابن العمه. مش هقول لك انا مين، ابقى دور واعرف بنفسك. انا مش هرفع نفسي فوق مكان العفريت اللي نفسك. وقف الخلق ينظرون جميعا، كيف ابني قواعد المجد وحدي؟ وبنات الاهرام في سالف الدهر كفوني الكلام عند التحدي. انا تاج العلاء في مفرق الشرق، ودراته فرائض عقدي. ان مجدي في الاوليات عريق، من له مثل اولياتي ومجدي؟ انا ان قدر الاله مماتي، لا ترى الشرق يرفع الرأس بعدي.